السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا في فيديو جديد على قناتكم Graconor TV. نجي نتعلم الفرنسية. Donc notre leçon d'aujourd'hui c'est l'adjectif. On va apprendre qu'est-ce qu'un adjectif épithète et un adjectif attribut. هذا درس مهم من الدروس اللي كتلقاوها في المدرسة. إذا épithète و attribut. Donc باش نفهموا هذا الدرس هذا ضروري أننا نكونوا كنعرفوا نميزوا l'adjectif les composants d'une phrase. خصنا نعرفوا شنو هو l'adjectif. يمكن لكم انكم ترجعوا، كنصحكم انكم ترجعوا للدرس ديال l'adjectif والدرس الثاني ديال l'accord de l'adjectif باش تفهموا مزيان. نبداو دائما كما العاده partons d'un exemple. نشوفوا la première phrase: le nouveau téléphone de Samsung. Le nouveau téléphone de Samsung. Le téléphone nouveau de Samsung. إذا لاحظنا جيدا عندنا هنا داك الكلمة اللي مكتوبة بالأخضر، شفنا لا ناتور دي مو، لي مو كي كونستيتيو اون فراز. إذا شكون اللي يقدر يقول لنا شنو هي هذاك لو مو اللي مكتوب بالأخضر؟ دونك سي ان نون، سي ان نو. ملي كنقولوا لو ان تيليفون ولا التليفون كتجينا لواحد الصوره للراس ديالنا هي الهاتف. اذا واحد الشيء كنتواصلوا به اسمه هاتف، وكنصحكم دائما انكم ترجعوا للفيديوهات على القناه باش تستافدوا اكثر. اذا سي ان نو تليفون، ولو مو الاخر اللي مكتوب بالخضر لو. دونك لو سي ان ديتيرمينون. عرفنا شنو هي الوظيفه ديال لو ديتيرمينون دون اون فراز. دونك عندنا هنايا c'est un nom masculin singulier. Téléphone, c'est un nom masculin singulier. باش عرفناه masculin ou singulier بهاد لو déterminant le. بهاد لو déterminant le. إذا باش كنعرفوا un nom masculin singulier كنشوفوا لو déterminant اللي كيمشي معاه. إلا كان عندنا le ولا un ce, d'accord, c'est un nom masculin singulier. Donc, le mot nouveau. Qu'est-ce que c'est qu'un nouveau? C'est un adjectif. Donc c'est un mot qui caractérise, qui qualifie le nom téléphone. كيعطي واحد الصفة. إذا هاد nouveau هي جديد. إذا شنو كيدير؟ هاد لو مو هذا كيعطينا واحد الصفة. il caractérise, il qualifie هذاك لو نون. عنده علاقة بلو نون. دونك il qualifie le nom téléphone. هاد الهاتف مالو؟ هاتف جديد. الهاتف الجديد. Donc il s'accorde en genre et en nombre. إذا يمكن لكم ترجعوا لاكور دو لادجيكتيف باش تفهموا هذه المسألة هذه، ولكن ما فيها باس أننا نقدموا واحد المراجعة بسيطة. إذا قلنا على أن إلا كان لو نون ماسكولين حتى لادجيكتيف خصو يكون ماسكولين، كان فيمينا حتى لادجيكتيف خصو يكون فيمينا، إلا كان بلوريال حتى لادجيكتيف خصو يكون بلوريال. إذا شفنا على أن لو نون سي ان نون ماسكولين سينغولي، دونك حتى لادجيكتيف اللي كيكاليفيه اللي كيكاركتيريزيه خصو يكون حتى هو ان ادجيكتيف يكون حتى هو ماسكولين سينغولي. ما الا كان فيمينا غادي خصنا نقولوا نوفيل بدو زال او، ولكن هذا سي ان نون ماسكولين غنقولوا له نوفو. سينغولي ما غاديش نديروا داك اكس اللي كنديروا النوفو ديال البلوريال، لا مارك ديال البلوريال ما غاديش تكون عند لادجيكتيف لان لو نون سي ان نون ماسكولين سينغولي. اذا غادي نشوفوا الجمله الثانيه. شنو هي الملاحظه اللي كتلاحظوا هنايا وحنا تطرقنا ليها في الدرس ديال لادجيكتيف؟ شنو هي الملاحظه؟ اذا في الاول عندنا لو نوفو تليفون، ما بين لو ديتيرمينون و لو نون كاين داك نوفو. دونك نوفو فين جايه؟ غنشوفوا الموقع ديال نوفو ديال لادجيكتيف بالنسبه لو نون جاي قبل منه، وكيف لا دوزيام فراز لو تليفون نوفو دو سامسونج. اذا فين جاي من بعد لو نون. اذا شفنا على ان لادجيكتيف يمكننا نوضعوه قبل لو فيرب، يمكننا نوضعوه مور لو فيرب، كما ان يمكننا نحيدوه ويبقى المعنى صحيح، تبقى لنا الجمله صحيحه. اذا l'adjectif on peut le déplacer, on peut le supprimer, on peut le déplacer et on peut le supprimer. يمكننا نبدلو للمكان ديالو، اما نوضعوه قبل لو فيرب او من بعد لو فيرب. اذا عندنا نفس لي كومبوزون. اذا شنو اللي تبدل هو الموقع ديال هاد الكلمات ديال هاد لي مو. اذا في الاول كان عندنا لادجيكتيف قبل، في الجمله الثانيه ولا عندنا لادجيكتيف من بعد. ولكن واش تبدل المعنى ديال الجمله؟ لا، ما تبدلش. واش زدنا شي كلمه جديده؟ لا، ما زدنا حتى شي كلمه. اذا خلينا غير الكلمات وبدلنا لهم المكان. الان غادي نشوفوا troisième phrase. Le téléphone est nouveau de Samsung. Le téléphone est nouveau, ou bien le téléphone de Samsung est nouveau.
كما بغينا نديروها ماشي مشكل. دونك لو تيليفون est nouveau de Samsung ou bien le téléphone de Samsung est nouveau. وهي من الأحسن نديرو لو تيليفون دو سامسونج اي نوفو، غير باش نزيدو نوضحو مزيان. خلينا داك الكومبليمون دو نو بعيد باش ما تدوخوش وصافي، مفهومه؟ اذا خلينا داك الكومبليمون دو نو باش ما ندوخكمش، اذا خلينا باش يجينا قريب لو نو مع لادجيكتيف ديالو. اذا عندنا لو تيليفون هذاك هو لو نو ماسكولين سينغولي، لو نو ماسكولين سينغولي. عندنا لو ديتيرمينون، عندنا لو نو ماسكولين سينغولي، بقى لنا لادجيكتيف. اذا شنو تزاد؟ شنو هو الفرق ما بين هذه الجمله والجمل الاخرى؟ هو هذاك لو مو اللي مكتوب بالازرق اي. شنو هو داك اي في الراي ديالكم؟ شنو هو هذاك؟ راه لوكسيليير اتر او بريزون. يمكن لكم ترجعوا للدرس ديال لا كونجوغيزون ديال اتر او افوار او بريزون باش تفهموا مزيان. اذا هذاك لوكسيليير اتر او بريزون يمكن يكون في الفيتور، يمكن يكون في الباسي كومبوزي، يمكن لو طون ماشي مهم. اذا دائما حنا خصنا نشوفوا الحاجه اللي تزاد. اذا تزاد لنا هذاك لو فيرب، هذاك لو فيرب فين جا؟ شنو هو الموقع ديالو؟ اذا جا ما بين لو نون و لادجيكتيف، جا ما بين لو نون اونتر لو نون اي لادجيكتيف. اذا فرق لنا، اذا بعد ما بين لادجيكتيف و لو نون كيكاليفي. اذا ما بقاوش ملاصقين. اذا في الجمله الاولى والثانيه شفنا على ان لو نون و لادجيكتيف ils sont l'un à côté de l'autre، واحد مع جنب الاخر. ولكن في التخوازيام فراز دخلنا واحد لانترو، دخلنا واحد لو فيرب، دخلنا واحد لو فيرب اللي فرق لنا ما بين الكلمات. دونك هذاك اي سي ان فيرب. اذا هنا بهذه الطريقه هذه باش يمكننا نحدوا ونتعرفوا على الفرق ما بين ان ادجيكتيف ايبيتيت وان ادجيكتيف اتريبيو. دونك الا كان لادجيكتيف كيجي مباشره قبل او بعد الفعل، يعني كيجي لاصق معاه اما قبل منه ولا من بعد منه، شنو غادي نسميوه؟ سي ان ادجيكتيف ايبيتيت. سي ان ادجيكتيف ايبيتيت. بحال لا فراز الاولى لو نوفو تيليفون، ما كاين حتى شي حاجه ما بيناتهم. في لا فراز الثانيه لو تيليفون نوفو، ما كاين حتى شي حاجه بيناتهم. دونك سي ان ادجيكتيف ايبيتيت. تري بيان. ولكن هنايا كاين شي كلمه ما بيناتهم. وي il y a un verbe، ماشي اي كلمه عاديه، لا سي ان فيرب. سي ان فيرب ديتا. اتر سي ان فيرب ديتا. وما كاينش غير اتر، كاينين بزاف ديال لي فيرب. انا غادي نعطيهم لكم في الصفحه اللي مورا هادي. اذا كنسميهم دي فيرب اتريبيوتيف. اذا كيدخلوا لنا ما بين، كيكونوا دي فيرب ديتا وكيجيو ما بين لو نون والادجيكتيف ديالو، ما بين لو نون والادجيكتيف ديالو. اذا شنو كيولي هذا الادجيكتيف سميتو؟ ما يمكنناش نقولوا له ايبيتيت، شنو نقولوا له؟ اتريبيو. كنقولوا له ان ادجيكتيف اتريبيو. دونك شنو هو الفرق ما بين لادجيكتيف ايبيتيت والادجيكتيف اتريبيو؟ هو ان لادجيكتيف ايبيتيت كيجي لاصق مباشرة، يتصل مباشرة مع الاسم اللي كيوصفو. صافي. إذن هاد النعت الوصفي كيجي مباشرة لاصق مع لو نون، مع الاسم اللي كيوصفو. بينما في لاتريبيو كيكون بيناتهم ان فيرب، كيكون بيناتهم ان فيرب ديتا، كيكون ان فيرب ديتا. كنسميو داك الساعة ان ادجيكتيف اتريبيو. كنتمنى ان يكون الشرح وصل. الان غادي نشوفوا شنو هما هاد لي شنو هما هاد لي فيرب اتريبيوتيف اللي يمكننا نعرفوهم. اذا كيلكو فيرب، غير بعض الافعال اللي كنخدموها بزاف، ولكن كاينين دوطخ. عندنا لوكسيليير اتر، ريستي، devenir، sembler، paraître، وكاين l'air يعني وعاد لير بوحدها. اذا غادي نشوفوا هذا الشيء في قادم الفيديوهات من بعد ما كل ما تقدمنا، الا وكنزيدوا فيديوهات جديده. اذا عندنا هاد لي فيرب هادو حاولوا انكم تحفظوهم، وكيكونوا مصرفين. بالنسبه لو فيرب اتريبيوتيف راه ماشي بالضروره غادي يكون في البريزون ومع ايل ولا جو، يمكن يكون مع لي بيرسون كامله وفي لي طون كامله. مثلا ils sont gentils، ils seront gentils. اذا عندنا هنايا البريزون ديال التروازيام بيرسون دي بلوريال، وعندنا الفيتور يمكن نديرو في باسي كومبوز، يمكن نديرو في لامبارفي. اذا ماشي بالضروره الفيرب غادي نلقاو ديما داك اي. يمكن نلقاو السون، يمكن نلقاو مثلا ils restent، ils resteront، ils deviendront، il devient، paraître، sembler. اذا كنلقاو هاد الافعال مصرفين في دي طون. اذا كيجيو ما بين لو نون او لادجيكتيف، كيجي ما بين لو نون او لادجيكتيف. داك الساعه كنسميوه ان ادجيكتيف اتريبيو. كنتمنى انكم تكونوا استوعبتوا هاد الامور هادي. الان غادي نمروا لي زيكزيرسيس. اذا عندنا souligne l'adjectif et coche la bonne réponse. اذا شنو هو المطلوب منا؟ غنسطروا على l'adjectif
وغادي نلقاو واحد الجدول، وغادي عندنا الجمل، وغادي نلقاو الطابلو بلاتي معجن، نديرو علامه في لا بون ريبونس. دونك عندنا لو شا غري دور دون مون لي. اذا نعطي مثال هي بهاد الجمله هادي، وانتم داك الساعه تكملوا باقي الجمل. دونك لو شا غري دور دون مون لي. اذا باش نقلب على لادجيكتيف غنشوف لي نون اللي كاينين في هاد لا فراز. اذا عندنا لو شا وعندنا مون لي، عندنا دو نون. غري، شكون هو اللي غري؟ واش لو لي مون لي ولا لو شا؟ لا لو شا. دونك هاد لو غري هذا كيوري لنا اللون ديال لو شا، دونك هذاك ادجيكتيف ديال لو شا. مون لي ما عندوش ادجيكتيف، اذا واش غادي نسطروا على ادجيكتيف ديالو؟ ما عندوش، اذا ما غاديش نسطروا عليه. غنشوفوا هاد لادجيكتيف هذا واش لاصق مباشره مع لو نون ولا ما بيناتهم ان فيرب. اذا نو، ما كاين حتى شي حاجه ما بيناتهم، دونك سي ان فيرب، سي ان ادجيكتيف épithète. Très bien, c'est un adjectif épithète. نشوفوا les autres phrases. donc عندنا la rue est bruyante، يعني فيها الصداع، الشارع فيه الصداع. ces outils sont utiles، هاد الأدوات ضرورية. les grands loups vivent dans les montagnes، الذئاب الكبيرة تعيش في الجبال. j'ai loué une nouvelle maison، اكتريت منزلا جديدا أو مسكنا جديدا. cette pomme semble pourrie، هذه التفاحة تبدو عفنة أو متعفنة. j'ai acheté du pain blanc، اشتريت خبزا أبيض. la petite fille devient rouge، الفتاة الصغيرة احمر وجهها ولا تحول وجهها إلى الأحمر، ولا أصبحت حمراء، يعني الوجه ديالها اللي أحمر. le garçon reste sage à la maison، الولد بقي مهذبا أو هادئا في المنزل. cette robe paraît neuve، هذا الفستان يبدو جديدا. هنا عندنا لو نون فيمينان لأن العربية ماشي بحال الفرنسي. cet oiseau a des plumes bleues، هذا العصفور له ريش أزرق. plume c'est un nom féminin au pluriel، داكشي باش درنا له اس. دونك غادي نلقاو لو طابلو. الا كان ايبيتات غادي نديرو علامه ديال في، علامه ايبيتات. الا كان اتريبيو غنديرو له اتريبيو. ما يمكنش لادجيكتيف يكون اتريبيو و ايبيتات في نفس الوقت، هادي راه ما كايناش. اما غادي يكون ايبيتات او بيان اتريبيو، بمعنى ما غاديش ندير علامه هنا وهنايا وحده قبالت وحده، لا ما يمكنش. اذا اما ايبيتات ولا اتريبيو. اذا حنا شرحنا شنو المعنى ديال ايبيتات، شرحنا شنو المعنى ديال اتريبيو. دونك ايبيتات كيجي مباشره إما قبل ولا بعد الاسم، بينما l'adjectif attribut il est séparé par un verbe d'état. إذا خذوا الوقت ديالكم، كتبوا الجمل في الدفتر، سطروا. كنصحكم أنكم دائما تخدموا في الدفاتر، ورسموا الجدول وجاوبوا. وإلا عجبكم هذا الشيء، هذا الفيديوهات اللي كندير، نخرطوا في القناة، اشتركوا وفعلوا الجرس ديال الاشعار باش يوصلكم دائما الجديد. فين ما درت شي فيديو جديد يبقى يوصلكم ان شاء الله وما يضيعولكمش الفيديوهات. اذا غادي نمروا الان للتصحيح. on passe à la correction. اذا عندنا لو شا غري، حنا هضرنا على هذه الجمله. هنا شنو عندنا؟ لا رue est bruyante. اذا شنو هو لادجيكتيف؟ يعني فيها لو بروي، يعني فيها لو بروي. عندنا لا رue والادجيكتيف ديالها هو برويونت. شنو جايبين بيناتهم؟ جاي ان فيرب ديتا، لوكسيليير اتر، اذا حنا سطرنا على لادجيكتيف. هذه العمليه الاولى. اذا دائما كنخدموا بواحد الطريقه معينه باش كنفكروا، ما كنبقاش كنسطر غير هكاك على الله وصافي، هي غير نسطر، لا. اذا خصني نفكر ونشوف لي كومبوزون ديال الجمله كلها بحال يمكن لي توصل للاجابه الصحيحه. اذا سي زوتي سون اوتيل. اذا لو نون هو اوتي والادجيكتيف ديالو هو اوتيل، يعني ضروريه، كتنفعنا. اذا شنو جاي ما بيناتهم؟ واش جاي ملاصق معاه؟ لا. اذا جاي ما بيناتهم ان فيرب ديتا اللي هو اتر في troisième personne du pluriel au présent. les grands loups vivent dans les montagnes. عندنا لادجيكتيف هو غران. شكون هما لي غران؟ لي لو.
اذا هنا عندنا لادجيكتيف فين جاي، واش من بعد ولا من قبل؟ اذا لا قبل. ولكن واش كاين ما بيناتهم شي فيرب؟ لا، ما يمكنش يكون تما ان فيرب لان لادجيكتيف سابق على لو نون، ما يمكنش نديرو ان فيرب. داكوغ. اذا شنو غادي نديرو؟ دونك سي ان adjectif. غنشوفو واش اتريبيو لا épithète. Donc j'ai loué une nouvelle maison. Une maison nouvelle. Donc nouvelle c'est un adjectif. Donc cette pomme semble pourrie. شكون هي اللي بوري؟ شنو هي بوري؟ قلنا متعفنة عفنة. شكون هي اللي هذه اللي قاسها العفن؟ يعني داك العفن راك عارف شنو هو العفن. اذا هي لا بوم. اذا دونك سي ان adjectif ديال لا بوم. وشنو كاين ما بيناتهم؟ كاين ما بيناتهم لو فيرب سومبل. دونك عندنا هنايا j'ai acheté du pain blanc. شنو شريت؟ الخبز بيض. دونك blanc c'est un adjectif. les petites filles ولا la petite fille devient rouge. شكون هي اللي كتحول اللي الوجه ديالها تحول احمر ولا اصبحت حمراء؟ شكون هي؟ هي الفتاة. يعني الحشمات ولا وجهها ولا احمر. دونك في rouge. دونك l'adjectif rouge عنده علاقة بفي. وشنو جاي ما بيناتهم؟ جاي ما بيناتهم ان فيرب. Le garçon reste sage à la maison. Donc le garçon l'adjectif ديالو هو sage. comme il est sage. يعني الولد هادئ sage. شنو كاين ما بين لو نون و l'adjectif؟ il y a le verbe reste. c'est un verbe attributif, c'est un verbe d'état. Cette robe paraît neuve. عندنا cette robe c'est le nom, neuve c'est l'adjectif. راح نسطرنا عليه بيناتهم un verbe en rouge. Cet oiseau a des plumes bleues. هذا العصفور له ريش أزرق. des plumes. donc plume c'est un nom féminin pluriel. داكشي كنلقاو es بالنسبة لبلو. donc l'adjectif c'est bleu. شكون هو اللي زرق؟ واش l'oiseau؟ non, ce sont les plumes qui sont bleues. donc غادي ياخد es ديال الفيمينا وديال البلوريال. بالنسبة للجدول دونك كاع لي زادجيكتيف اللي كاين قبل منهم ان فيرب اون روج سون دي زادجيكتيف اتريبيو. اذا قلنا على ان باش نقولوا عليه ادجيكتيف اتريبيو خصو يكون مفصول ما بينه وبين لو نون اللي كيكاركتيريزيه او بيان كيكاليفي، يكون ان فيرب ديتا. شفنا لي فيرب ديتا كوم être, sembler, devenir, rester, paraître. يعني كاين مجموعه demeurer، كاين مجموعه ديال لي فيرب ديتا qui sont attributifs. donc هذه هي لا كوريكسيون. بالنسبه اللي ما فيهمش لي زادجيكتيف اللي جاي ils sont attachés à leur nom، يعني لاصقين مع لو نون ديالهم، ما كاين ils ne sont pas séparés par un verbe d'état. donc ce sont des verbes، ce sont plutôt des adjectifs épithètes. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا واستوعبتوا الدرس. اذا ما تنساوش الاشتراك في القناه وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم دائما كل جديد. شكرا.